السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم. ان شاء الله قاع تكونوا بخير وصحة جيدة يا رب ان شاء الله. هنايا رانا في الدخلة تاع العيون عند ال rond-point، ونعاودو نهودو من بعد نعاود نصور لكم الدخلة كي داير. هذاك البحر عنده راهي وين خارج في البحر هذاك ال rocher Saint-Roch، وهنايا تبدا Trouville. البحر راه ما شاء الله كما يبغي الخاطر، شوفوا روعة روعة روعة. أنا محبي ال vacances تاع أواخر شهر أوت. نوريكم la résidence تاع اللي كرينا فيها هادي عامين، جينا من جهتها. voilà هادي روعه مواليها ما شاء الله، تكرو فيها في لامان. شوفوا كلشي sécurisé، ما كانش كاع ازعاج، حاجة تاع familiale. هما البنيانات تاع الديار، ما كانش حداها les restaurants ولا الحوايج اللي يديروا عليكم الحس، حاجة familiale 100%. وهذيك تاني résidence مولاتها مرا الله يبارك ما شاء الله. هادي تاني هنايا هادي، وهادو ديار. والفوقه تاني في التهويده كاين وين تكرو، بصح زعما ماشي تهودوا زعما، وطلعه فيها طلعه تاع للبحر. بصح هادو للزوج، هاديك مولاتها مرا، وهادي la résidence تاع حسام. هادي روعه directement تهويده للبحر. بعد نخليكم ال numéro التليفون تاع حسام وتاع هذيك la dame. وحاجه نقية، ماشي حاجة زعما تاع اللي تحطوا دراهمكم في حاجة ماشي شابه وماشي مليحة. surtout ال calme، كاش حاجة اللي ديرونجيكم في الليل ولا في النهار، ولا هذاك البولفار العامر tout le temps ما تقدروش ترقدوا، ولا اللي عندها الصغار يقعدوا دائما مديرونجين. وفي الليل يديروا هنايا les familles، كاين اللي بغى يدير باربيكيو لتحت ولا الفوق، خاطر chaque appartement فيه balcon فيه باربيكيو. وفي الليل يهودوا، كاين اللي بغى يفرش في الليل، يتعشى في الليل مع وليداته. هذه كاع تعمر، هذه كاع البلاصة هذه تعمر. كتشوفوا مازال عامرة ب les familles. هذيك la résidence ان شاء الله نطلبها الا بغات تخليني نصور لداخل، parce que راهي معمره. كنت نصور لهيها. هاي la résidence تاع حسام، هاي التهويده تاع البحر، هذه التهويده. وهذيك la résidence تاع هادو كاع راهم يكرو. سقسيت la dame، هذيك كاع في الطلعة يكرو. هاي la résidence هذه، دوك نعاود نوريكم الطلعة. باش تجبد هيك. ولا خرجنا في الدخلة تاع العيون. هاي الدخلة. رانا في l'autoroute اللي تدي les Andalouses، البوسفر، كوراليس، شغل الطريق الجانبي اللي يفوت على العيون تاع غير برا برا. La résidence هذيك راهي عاد يكملوا في les deux blocs. La résidence هذيك راهم عاد يكملوا في les deux blocs اللي كانوا عاد طالعين. لا بها اللي يقول شم الريحة. هذه الطريق كنت كملوا غير نيشان بومو بوسفر الاندلس. الدورة هذه اللي تدخل الكفار. صح هذه تخرجك على الاولى زعما. الاولى هذه الاولى في les dunes، والاخرى كنت كملوا غير شوية à peine 200 متر تدور على كفر كونيشان. ها كاين بصح على les hôtels زعما الا تحتمت. تحتمت. انا في الرواية normal عادي. هادو joyau bleu، وهذا complexe touristique فيه piscine وفيه كافيتيريا restaurant، وكاين des résidences تاع للبيع. هادو راهم طالعين ماشي كاع des hôtels. هذا تاني اوتيل. هي ما اسمها هذه les dunes. اوتيل ايدن. يا الله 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 ستار. وحبسوها la navette تاع البحر، حبسوها parce que كانوا غير كاينين هذوك تاع التراكه. رينات plage familiale شتي؟ غينات. فهمتي؟ غينات la plage familiale هذيك. هذه تابعه لهذه الجوهرة. بصح privé ولا؟ privé هذه privé. واه privé. قيلها واه privé. رانا toujours في les dunes. هادو كاع اللي فتنا عليهم c'est des hôtels. فندق غاردينيا، غاردينيا، وهذا résidence كيفاز. فيها القش هذا فيه. وهنايا في الدخلة تاع les Andalouses كاين le complexe New Beach، كاين هذا bungalow chalet، واللي قبله كاين hôtel accès piscine. هنا l'accès piscine تاعه وحده. هنا بيناتهم la plage Oxygène اللي معروفة، عندها l'accès à la plage privée وحدها، ولا l'accès à la piscine privée تانيك وحدها. ما داخلينش مع le village تاع نيو بيتش، جاي هنايا. هذا تاني complexe familial يجوه من جميع الولايات، sécurisé surveillé، كاع ما تخافوا لا على الوطاكم لا على ولادكم لا والو. والنيو بيتش الاخر تاع l'hôtel تانيك فيه la piscine، فيها toboggan، وفيها la dame دارت لنا une visite، بصح حشمت نصور parce que كانوا en plein nettoyage. غير تخرج من نيو بيتش هاي هنايا شاطئ الاندلسيات، جاي زعما لاصق معاه، بصح la plage تاعها ماشي les Andalouses. اما les projets en cours. شنو يدخل في البحر، بحر piscine. هنا اللي نصوروا الزيكو. غادي بحر piscine. لا شوف صحابك بس صحابك. Toujours les Andalouses. Parce que في ال cité ما يهضر مع حتى واحد. راني في الفيديو. واش نهضر مع هذا؟ سمعتو خمو كملوا. C'est des petits bungalows. حتى تكملوا. نص مرة خاوية ما نظنش parce que la fin août وكاع. اسمه محمد مركب الأندلسيات. محمد complexe على les Andalouses. ولا.